لكن الآن معانا الجدة. لقينا جدة صغيرة يا نرجس بعصاها وبرقعها، بسم الله عليها. ايش رايك نسوي معاها لقاء؟ يلا. هلا بسم الله. وسهلا. أهلا. اسمك؟ منيرة. يا عمري يا منيرة، اليوم جاية تحتفلين بالتأسيس صح؟ كل عام والوطن بخير؟ كل شيء إيه؟ إيه. تعطيني حلاوة؟ تعطيني حلاوة؟ قولي لا. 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 الجدة السعيدة بسم الله عليها عصا يا نرجس. تعطيني هذه العصا ولا وشو؟ شوفوا في ايدها في حنة، صح منيرة؟ وريني الحنة، وريني. يا عمري. هذه لا نرجس، أعطيني عرفت لا هذه. نرجس. شوفي وريني شوفوا. ما شاء الله عليك. شو هالايد الحلوة. الله. شوفوا وريها. شوف الحنة. ما شاء الله. يا ما شاء تبارك الله. حلو الحنة. مين اللي سوى لك الحنة؟ يما. ايش؟